Bismillahirrahmanirrahim. Bienvenue dans les cours de physique-chimie 3e collège sur le livre Univers Plus de physique-chimie de 3e année collège. الدرس الأول التأثيرات الميكانيكية les actions mécaniques. سنتعلم خلال هذا الدرس ما هي التأثيرات الميكانيكية qu'est-ce qu'une action mécanique الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه ومفعول التأثير الميكانيكي le corps acteur et le corps receveur et l'effet d'une action mécanique. ندرس 3 أمثلة. الجسم المؤثر التلميذ، الجسم المؤثر عليه النابض، مفعول هذا التأثير تشويه النابض. في المثال الثاني الجسم المؤثر هو الخيط، الجسم المؤثر عليه هو الكرة، مفعول هذا التأثير توازن الكرة. في المثال الثالث الجسم المؤثر هو النابض، الجسم المؤثر عليه هو الكرة، مفعول هذا التأثير هو تغيير حركة الكرة. خلاصة هذا النشاط en conclusion التأثير الميكانيكي يطبقه جسم مؤثر على جسم آخر يسمى جسم مؤثر عليه، مفعوله سكوني ستاتيك أو تحريكي ديناميك. في هذا النشاط الثاني نتعلم أن التأثير الميكانيكي نوعان: تأثير بالتماس action par contact وتأثير عن بعد action à distance. خلاصة هذا الجزء الأول من الدرس: التأثير الميكانيكي هو تأثير جسم مؤثر على جسم مؤثر عليه. Une action mécanique est appliquée par un corps acteur sur un corps receveur. مفعول التأثير يكون سكوني أو تحريكي. Les effets d'une action mécanique sont soit statiques ou dynamiques. يمكن أن يكون التأثير الميكانيكي بالتماس ويكون مموضع أو يكون موزع، كما يمكن أن يكون هذا التأثير الميكانيكي عن بعد. Donc, une action mécanique peut être appliquée par contact localisé ou réparti ou peut être à distance. Une action mécanique à distance est toujours répartie. ننجز التمرين 7 على الصفحة 147. On nous demande d'indiquer pour les situations A, B et C quel est le corps acteur, quel est le corps receveur et quelle est la nature de l'action mécanique et quel est son effet. يطلب منا في هذا التمرين من خلال الوضعيات A و B و C أن نبين ما هو الجسم المؤثر وما هو الجسم المؤثر عليه، ما هي طبيعة التأثير الميكانيكي، هل هي بتماس أو عن بعد، وكذلك أن نبين ما هو مفعول التأثير الميكانيكي. الجواب: في الوضعية A le corps acteur est l'athlète, le receveur le javelot, la nature de l'action mécanique et les deux contacts, son effet est dynamique. في هذه الوضعية الجسم المؤثر هو الرياضي، الجسم المؤثر عليه هو الرمح، طبيعة التأثير الميكانيكي هو تأثير بتماس ومفعوله تحريكي. في الوضعية B
الجسم المؤثر هو المضرب، والجسم المؤثر عليه هو الكرة. طبيعة التأثير الميكانيكي هو تأثير بالتماس، ومفعوله تحريكي. في الوضعية C, le corps acteur est le ballon, le receveur est le panier, la nature de l'action mécanique et de contact, son effet est statique, c'est-à-dire la déformation du panier. في هذه الوضعية الجسم المؤثر هو الكرة، الجسم المؤثر عليه هو السلة. طبيعة هذا التأثير هو تأثير بالتماس، مفعوله سكوني وهو تشويه شكل السلة. كما تلاحظون عندما تدخل الكرة داخل السلة فإنها تلمسها وتشوه شكلها. في هذا الجزء الثاني من الدرس نتعلم كيف نمثل تأثيرا ميكانيكيا. نمثله بماذا؟ نمثله بقوة. ما هي مميزات القوة؟ نتعرف عليها. هناك أولا نقطة التأثير le point d'application، خط التأثير la droite d'action، le sens المنحى، l'intensité شدة القوة. إذا من خلال هذا النشاط نتعرف على نقطة التأثير، مثلا النقطة A أو النقطة B. خط التأثير يمكن أن يكون خطا أفقيا أو مائلا، دائما يمر من نقطة التأثير. المنحى يمكن أن يكون نحو اليمين أو نحو اليسار. الشدة تبين مدى مفعول القوة. عندما تسلط القوة كم سيكون مفعولها. مثلا في هذا المثال النابض نجر بوسطه العلبة يتشوه قليلا، بينما في الحالة 6 فإن النابض يتشوه أكثر، يعني أننا نجر العلبة بقوة ولكن شدتها أكثر. إذن مميزات القوة كما قلنا هي نقطة التأثير، خط التأثير، المنحى، الشدة. شدة القوة هي مقدار فيزيائي يقاس بواسطة جهاز يسمى الدينامومتر. L'intensité d'une force se mesure avec le dynamomètre. وكأي مقدار فيزيائي لابد من وحدة للقياس. وحدة قياس شدة القوة هي نيوتن نسبة إلى العالم الفيزيائي إيزاك نيوتن. L'unité de mesure de l'intensité de la force est le newton. Son symbole est N. نرمز لشدة القوة بالرمز N ماجيسكول. نمثل كل قوة بمتجهة. On représente une force par un vecteur. لكل متجهة 4 مميزات، وكذلك للقوة 4 مميزات. Les caractéristiques de la force sont celles du vecteur. إذن le point d'application est l'origine du vecteur, la droite d'action est le support du vecteur, le sens de l'origine vers l'extérieur, l'intensité et la longueur du vecteur. إذن متجهات القوة تبدأ من نقطة التأثير محمولة على خط التأثير. منحى المتجهة هو منحى القوة، بينما يمثل طول المتجهة شدة القوة، ونتخذ بالنسبة لذلك سلما معينا بحيث كل عدد من النيوتن يمثل بعدد من السنتيمترات. في هذا المثال نمثل القوة المطبقة على العلبة في كل حالة من الحالات من 1 إلى 6، وذلك باستعمال المميزات
لكل قوة المبينة في الجدول، وكذلك باستعمال السلم 50 نيوتن لكل 1 سنتيمتر. ننجز التمرين 15 على صفحة 176 من كتاب لونيفير بلس. في هذا التمرين الوضعية هي كرة حديدية معلقة بخيط يحيط بها مغناطيسان، مغناطيس A ومغناطيس B من كل جهة. يطلب منا في هذا التمرين أن نحدد ما هي التأثيرات الميكانيكية، وهل هي عن بعد أم بتماس، هل هي موزعة أو مموضعة. في السؤال الثاني يطلب منا أن نحدد مميزات كل من هاتين القوتين، المطبق من طرف النابض A والمطبق من طرف النابض B. وفي السؤال الثالث يطلب منا أن نمثل كل قوة مطبقة من طرف النابض A ومن طرف النابض B، وذلك باستعمال السلم 1 سنتيمتر لكل 1 نيوتن. La réponse à la première question. Les actions mécaniques appliquées par les deux aimants sur la boule sont des actions mécaniques à distance et elles sont toutes les deux réparties. القوى المطبقة من طرف المغناطيسين A و B على الكرة الحديدية هما قوتان عن بعد، وكلاهما موزعتان على كل جسم الكرة الحديدية. بالنسبة للجواب عن السؤال الثاني، ما هي مميزات القوى؟ Quelles sont les caractéristiques de ces deux forces؟ بالنسبة للمغناطيس A فهو يطبق قوة ذات منحى نحو اليسار، بينما المغناطيس B يطبق قوة ذات منحى نحو اليمين. كلا القوتان لهما نفس خط التأثير، وهو خط تأثير أفقي مار من النقطة C. بالنسبة للشدة فهي أعطيت لنا في نص التمرين، هي 5 نيوتن بالنسبة لكل قوة. Donc les deux actions mécaniques sont des actions à distance réparties. Leurs caractéristiques sont telles que pour la force exercée par l'aimant A, elle est vers la gauche, et celle exercée par l'aimant B, elle est vers la droite. Les deux forces ont une droite d'action horizontale passant par le point C. L'intensité de la force est de 5 newtons pour chaque aimant. Elle est donnée dans l'énoncé de l'exercice. Ceci nous permet de représenter les deux forces à l'échelle 1 cm pour 1 newton. Donc 5 newtons doit être représenté par 5 cm. Les deux vecteurs sont représentés sur la figure que vous allez voir. أعزائي التلاميذ، شكرا على انتباهكم، وإلى درس قادم إن شاء الله.